اهلا بيكم. هنا اكيد هنلاقي اليو اس بي تشارجر، التشارجر تايب سي تو تايب سي، وهنا الجهاز نفسه، واكيد المانيوالز وكلها نسخة ياباني. وده الجهاز نفسه. ومبدئيا كده الارجونومكس نفسها والفيل بتاعه ممتاز جدا، كأنك بالظبط ماسك الكنترولر الرئيسي بتاع البلاي ستيشن 5. كان لازم بلاي ستيشن تفكر ان هي تعمل بورتبل بي سي بالديزاين ده، بس اكيد في الفترة اللي جاية هيكون في حاجة زي كده. خلينا اعمل كويك سيت اب للجهاز واوريكم تجربة سريعة. يمكن ده هو الوقت المتوقع من وقت ما تفتح الجهاز لحد ما هو يكونكت على البي اس 5 وضع السليب مود، لحد ما يفتح ويجيب معاك الهوم سكرين. والموضوع ده مش هعتبر ان هو فاينل، ولكن انا حبيت ان انا اوريكم التستنج المبدئي بتاعي. يمكن احنا في فيديو الريموت بلاي على الار او جي ال اي ما اخدش الوقت ده كله عشان يعمل كونكت، ولكن خليني اخد وقت شويه مع الجهاز عشان اشوف السيت اب بتاعه واشوف ايه بالظبط المشاكل اللي ممكن تكون فيه. بس هرجع تاني واقول ان ده افضل ديزاين لاي هاند هيلد كونسول او اي هاند هيلد جيمنج بي سي، يعني حاجه بيرفكت. كل حاجه هتلاقيها نفس المقاس بالظبط، حتى لو انت حطيته مع الكنترولر الرئيسي بتاع البلاي ستيشن 5 هتلاقيه بالظبط ايدنتيكال، حتى كمان هنا ايدنتيكال، ولكن الستيكس دي اصغر بكتير من الموجوده هنا. بس ده مش مضايقني خالص في التحكم، بالعكس انا شايف ان هو حجمها بيناسب مع الشاشه اللي موجوده في النص. هتلاقي هنا المنيو او الستارت، وهتلاقي هنا زرار الشير، وجنب زرار الشير هنا هتلاقي البلاي ستيشن بوتون، وهنا هتلاقي الميوت بوتون، ومن فوق هنا هتلاقي سماعتين ستيريو، وهتلاقي اللوجو بتاع سوني هنا في النص ووراه المايك والفوليومز، وهنا هتلاقي زرار الباور، وجنبه الزرار اللي بتعمل بيه كونكت للسوني هيدسيت، اللي للاسف الوحيده اللي تقدر تعملها كونكت ريموتلي على الجهاز ده، لانه ما بيدعمش اي سماعه بلوتوث ثانيه. والتريجرز والبامبرز نفس الموجودين برضو. من خلف هتلاقي ديزاين كده شكله عصري جدا وشيك قوي. ومن اسفل خالص هتلاحظ ان هنا في مايك، وهنا هتلاقي التايب سي تشارجر. بصراحه المكان بتاعه عشان البامب اللي هنا صعب انك توصل له شويه، وكمان الهيدفون جاك. طبعا جهاز كمان الميزه اللي فيه غير الديزاين انه بيجي بنفس الهابتكس الموجوده في الكنترولر الرئيسي، وفكره ان يكون عندك ده في جهاز تقدر تلعب بيه في اي مكان دي ميزه رهيبه جدا. وطبعا اكتر جيم ممكن توريك الكابابيلتيز دي وتجرب كل حاجه في التريجرز والفايبريشن والهابتك فيدباكس هي استروز بلاي روم. ويمكن مفيش تراك باد هنا، ولكن لو انت عملت سوايب هنا في الناحيه دي هتلاقي التراك باد موجود. والفيل طبعا ممتاز جدا، ووصل لك الهابتكس بالظبط الموجوده على البلاي ستيشن 5 كنترولر. انا يمكن عندي سرعه الانترنت 400 ميجا داونلود، ولكن بلاقي في بعض الاوقات اللاج بيكون موجود شويه، بالذات لو انت بتلعب لعبه شوتينج هتلاحظ اللاج ده، وكمان هتلاحظه في الاونلاين جيمنج. عايز اسمعكم الصوت. طبعا الشاشه اللي بتيجي في الجهاز ده الريزولوشن بتاعها 1920 في 1080 ومقاسها 8 انش، وبتدعم لحد 60 هرتز ومن نوع ال LCD. سعر الجهاز ده $200، بس جود لك انك تلاقيه بالسعر ده، لانه هو حاليا اوت اوف ستوك، والتجار طبعا اخدوا كميات كبيره وهيبيعوها بسعر كبير. والبطاريه اللي بتيجي في الجهاز ده المفروض ان هي تدوم من 4 ل 8 ساعات، ولكن انا شك في ده، فهاجل الموضوع بتاع البطاريه ده للمراجعه الكامله. وده بيكون حجم الجهاز بالنسبه للار او جي ال اي، وده حجمه بالنسبه للستيم ديك. اما بقى ده حجمه بالنسبه للينوفو ليجين جو. حبيت اشير معاكم في الفيديو ده المراجعه السريعه دي. خلونا اعرف رايكم المبدئي في شكل الجهاز والديزاين بتاعه، ولو عجبك الفيديو اعمل لايك وشير مع حد ممكن يستفيد بالفيديو ده. شكرا جدا على المتابعه، واشوفكم في فيديو جديد.